بسم الله شباب، نقول بسم الله. نروح على الحدث. okay نشوف كم. طبعا انا من شوي بتعرفوا ضربت عليها التسعة. okay شباب ضربت 9 جواهر. okay ضربت 9 جواهر. okay الان حصلت على 2 باكجات. okay يا حلوين، خلونا نشوف مع بعض. بدي تعطوني رايكم okay شباب وتساعدوني عشان بنحاول نضرب البتاعة الدويرة هنا واحد مشان يطلع لنا الشباب بسرعة. okay اهلا وسهلا. قول بسم الله يا حلوين، نقول بسم الله الرحمن الرحيم، ونصلي على النبي. شباب الكل يصلي على النبي. نورتونا نورتونا. okay نكون شباب نجرب نشوف حظنا، نشوف حظنا بهذا الحدث. okay يا حلوين. اي اي okay يلا 29 جوهرة. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. Let's go. Le coup par tour confirmé. طبعا عندي هون ما لحقت اقول شيء، اطلع لي هذول. بس كمان حلو الصراحة، يعني 29 جوهرة 29 diamants ب5 بطاقات، حلوين حلو لحد لا حلو. الان عم يقولوا الشباب تحت على اليمين فوق راسك، فوق راسي يعني هي هيك اضرب. ثواني شوفوا معي، بدي اعمل هيك، بدي اضربها هيك، بدي اضرب هيك مثل ال football. بتعرف لو واحد يضرب ال football بالكرة هيك يضربها هيك، شو بالك بلكي تجينا. شو رايكم اضرب بالراس هيك، اضربها هيك لورا. okay يلا بسم الله، 3 2 1. شو هذا؟ شو في مين؟ Okay الثعلب. ما دخلت جول، ما دخلت جول، ما دخلت جول. طب ماشي، هالمرة بدنا نضرب وحدة. okay نضرب وحدة بال box هيك هيك، نعمل لها هيك هيك يا هيك، فهمتوا علي؟ هي تحت، شايفين تحتي هون؟ بدي اضربها هيك boom هيك، شايفين؟ فاهمين علي؟ ثواني نعمل refresh لانه عندي ما بعرف ليش يصير. Okay نضربها هيك، فاهمين علي؟ هيك boom هيك نضربها هيك. اوش ضربت راس يا زلمة shit. Okay خلينا بعد شوي مشان ما نضرب نكسر الكود. هيك شايف؟ نضربها هيك هيك بنفس الوقت نضربها على الفارة. 3 2 1. ما زبطت. يلا هيك كمان ضربتين هيك نشوف. يلا روح. عندي اياهم، عندي اياهم. نعمل refresh كمان. هلا شو بقى؟ كل شيء هالمسافة اللي على اليسار كسرناهم، يعني ورمناهم. شو نضرب هلا؟ Box هيك ماشي، خلينا نضرب هيك box. Okay يلا بسم الله، 3 2 box، اول box وثاني box. يلا okay okay شباب، okay okay okay. بعرف الوضع حرج. فوق بالنص اكثر من تعليق عم يقول لي فوق بالنص. طيب ماشي، خلونا نقول بسم الله، فوق بالنص و let's go. روح. يا رخصة، شو هذا؟ خلص حظي بعرفه، خلص حظي بعرف انه باقي هذول. شايفين؟ عندي المشكلة هذا ال emulator هيك يعمل ال Nox Player هيك يعمل هيك. Okay باقي تنتين شباب، باقي تنتين، باقي تنتين. Okay يا لفوق يا لتحت، يا لفوق يا لتحت. وجنوا ونطوا، وجنوا ونطوا. خلونا نشوف 500 جوهرة، خلونا نشوف تحت يلها اسفل ثاني، فوق تحت ولا فوق، تحت ولا فوق، فوق ولا تحت، تحت تحت تحت، فوق فوق تحت تحت، فوق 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 تحت تحت. نصيحة فوق. واحد عم بيقول لي يعني ها، عم بيقول لي علي هيك نصيحة فوق، عم ينصحني فوق تحت تحت فوق تحت تحت تحت. بالله نصيحة. Okay راح نسمع نصيحتك. فوق. Let's go. يلا please come on. خلاص خلاص شباب، خلاص يا زلمة والله حرام يعني، ليش هيك دايما يعني؟ والله حرام والله حرام والله حرام والله حرام يعني. شوف شو استفدت هلا، شو جانا؟ ها تفرج throne of البتاع. خلاص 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 كارت، خلاص خلص مشي الحال. يعني شفتوا بعينكم شو استفاد، شو اخذنا. حظ ما في، حظ ما في، حظ ما في، شو نعمل؟ حظ ما في، حظ ما. خلينا نروح على الرقصات لنشوف. اجيت. ها شلون ها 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 تفرج. Chegou a hora, solta o som. الحمد لله. Chegou a hora, solta o طلنا لك som. تحت. طب يا شباب والله ما اعرف يا شباب، شوفوا يعني دائما دائما هيك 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 دائما بيصير معي. يلا خلينا نشوف شو طلعنا. بس المشكلة الصناديق اللي عندي اياهم كلهم من قبل عندي اياهم، هذول كلهم من قبل عندي اياهم، يعني شو راح استفاد منهم؟ شايفين كلهم عندي اياهم، كلهم كلهم كل اللبسات هذول عندي اياهم، كل اللبسات اخذتهم وقتها معكم بالصناديق الغامض هذا تبع الصناديق. حتى الدب، الدب شو بدي اعمل فيه؟ ها الثعلب، لا والله الثعلب ما عندي. اوه نقول بسم الله نفتح الثعلب شباب. حظ خرافي هيك، واحد كتب حظ خرافي. الحمد لله. يلا ها ارفق قول لي يلا. ما في ما في حظ. شنو هذا؟ انا مالي نفسي. عندي اياه من زمان. طلع لي. شوف يطلع لنا. شوف انا، شوف انا ما عندي. عندي القناة، خلينا نشوف. قول لي هدول على الفاضي طبعا. عندي اياهم قناصة. ونفتح الدببة. طعم دبن طعمية جوعان الشاب. حلو. okay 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 okay. ها هاي طلعنا الرقصة. okay عن جد الرقصة حلوة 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 صراحة حلوة، حتى لبقانا مع اللبس اللي لابسه حلوة. Solta o som. يلا شباب نبلش live نا. okay خلونا نروح الى ال ranked. okay انهم ان الحلوين اتيين. عمورة عمورة شلونك عمورة؟ اوه نسيت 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 اشتري الشخصية. طبعا شباب نسيت اشتري الشخصية، في شخصية جديدة، شخصية هي حبيت اشتريها شباب، حبيت اشتريها. خلينا نشتريها كمان الشخصية الجديدة يا حلوين. لا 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 ما بدي ما بدي لا. طبعا هالشخصية راح اطورها شوي شوي مشان العب على الرواق نلعب فيها. okay الشخصية ثواني change نرفعها. اول مرة نجيبها، نجيب هيك 5000 و10000. حلو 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 حلو. خلونا نلعب بالشخصية الجديدة نجربها. okay نحط لها، اعطونا تشكيلتكم شباب، شو تشكيلتكم؟ شو التشكيلة تبعتكم بهالشخصيات؟ شو تحطون؟ انا بحط كيلي وبحط ال، خلونا نحط يعني خلينا نجرب. لا مو هي، مو ولا مو هي، خلونا نجرب لحد الان ما بعرفها يعني. okay خلونا نجربها. نلبس اللبس اللي كنا لابسينه من شوي. دقيقة عمورة لبسه. لا خلينا نحط هيك. ابو شريك. ولا شلونك يا زلمة؟ كلهم ضربت على الكل، شلونك؟ شو عم تسوي لي حركات وكذا؟ ايه حركات حركات بيطلع لنا. ليش لا اخوي؟ ليش ما حطيت الشخصية مع ألوك؟ تنحط؟ تنحط، حط ألوك وحط الشخصية هي. لا تقولها يا زلمة، ثواني شباب والله ما كنت بعرف شباب، والله ما كنت بعرف. ثواني ثواني، جيت جيت رح اجي رح اجي رح اجي ثواني، والله ما كنت اعرف يا زلمة. ثواني شباب والله. لا بتصير هيك والله شباب، انا دايخ دايخ شوي، حاسس حالي دايخ، حاسس حالي دايخ بصراحة دايخ والله. صح كلامه، خدتي غبي شت يا شباب والله هذا الوضع. É hora do show. صح كلامه هيك. اي والله. لازم اطورها كمان اكثر من هيك. ثواني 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 شباب، صدقوني صار لي زمان ماني داخل على الشخصيات ودايخ الصراحة، دايخ. There are no limits. طورها طورها هيك. شو عندي؟ ما عندي الكارتات هدول، الكارتات عندي وحدة 11 4. والله شباب نسيت، نسيت والله، نسيت يا شباب، نسيت. اي والله. يلا ان شاء الله، ان شاء الله رح نجرب، رح نجرب. نسيت والله، نسيت والله، نسيت. منيح عمورة ذكرني. É hora. يلا ما نطول عليكم اكثر من هيك شباب، نجرب ندخل. لك يا زلمة نسيت والله، نسيت. ولك يا زلمة نسيت، مالي خبر يا زلمة، نسيت. كفو عمورة والله كفو يا زلمة، كده عارف. يخرب بيت ستة. يلا شباب خلينا نبلش، طولنا كثير. يلا خلينا نبلش، روحوا.